طول عمري طمعت في اللي معاك، ووقت الشدة كنت وراك، ومش قصدي اني كنت ملاك لكن شبعان. وفاتح قلبي عالمكشوف، وبعشق موت ومش مكسوف، كلامي دغري مش ملفوف ولا بهيج. انا صابر وصبر جديد، ومهما بتخلف المواعيد انا بضحك عنيد وسعيد واقول هانت. قابلت كتير وشفت كتير ولا خفتش من المشاوير، ورغم الولف فضلت كبير ما بصغر.